الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قرأنا على الشيخ الجليل المفتي محمد يوسف التولوي حفظكم الله وأكرمكم في الدارين، عن الشيخ محمد نعيم الديوبندي، عن الشيخ العلامة أنور شاء الكشميري، عن شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي، عن الشيخ حجة الإسلام قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتمي، عن الشيخ العارف بالله عبد الغني المجدد الدهلوي، عن الشيخ الإمام محمد إسحاق الدهلوي، عن الشيخ الشاه عبد العزيز الدهلوي، عن أبيه الشيخ مسند الهند الشاه ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال: أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي المدني قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس أبي المواهب الشنابي قال: أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري عن الشيخ عز الدين عبد الرحيم بن محمد بن الفراتي عن الشيخ عمرو بن أبي الحسن المراغي عن الشيخ فخر الدين ابن البخاري عن الشيخ أبي المكارم أحمد بن محمد اللباني عن الشيخ أبي علي الحسن بن أحمد الحدادي عن الشيخ القاضي أبي نصر أحمد بن الحسين الكساري عن الحافظ أبي بكر المعروف بابن السني أحمد بن محمد بن إسحاق الدينوري عن مؤلف الكتاب الإمام الهمام الحافظ الحجة أبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب بن علي بن سنان النسائي رحمهم الله تعالى. اللهم انفعنا وارفعنا بعلوم هذه الشيوخ أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب ما يحل للمحرم بعد رمي الجمار. وبه قال: أخبرنا عمرو بن علي قال: حدثنا يحيى قال: حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن الحسن العرني عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه قال: إذا رمى الجمرة فقد حل له كل شيء إلا النساء. قيل: والطيب؟ قال: أما أنا فقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتضمخ بالمسك، أفطيب هو؟ آخر المناسك والله